السلام عليكم، bonjour البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة يا رب. انا ça va الحمد لله يا ربي. صبحت عليكم بالبانكيك اليوم. هاد البانكيك كنت نط كانت واجدت لي، قلت لكم بلي انا نوجد من داك هكا la pâte في الليل، صباح نوض نلقاها واجدة، تسمى نطيب برك. هذا كنت درتو للزوج وراني حرقتها déjà شوية. المهم البنات ان شاء الله تكونوا كامل بخير. البنات ما تنساوش اذا راهم يعجبوكم les vidéos ديروا لي j'aime، هكا هما مشي يطلعوا لي كامل les vidéos مؤخرا، وكاين اللي يقولوا لي حتى بلي ما مشي يلحقونا les vidéos تاوعك. البنات فعلوا هذاك الجرس، ولا راكم مفعلين وما مشي يلحقوكم عاودوا نحوه وعاودوا فعلوه، فهمتوني؟ هكذا باش يلحقوكم les vidéos تاوعي. وما تنساوش ديروا لي j'aime، ديروا commentaire، abonnez، ما تخسروا والو. en plus شغل باش يطلعوا les vidéos ولاو هابطين هاد الايامات. المهم هنا كنت درت البانكيك للزوج، وهذا الصحن تاعي المشكل الشباب هذا تاعي. شفتوا الحقره تاع النساء تاعو مسكين ما درت له فيها والو، هكاك طلستها له بشوية شيكولا وحطيتهم له، وتاعي شبحته الله الله معليش. المهم هنا بديت الريجيم البنات، شجعوني ان شاء الله نقدر نكمل فيه، parce que قلت لكم كي وليت enceinte ولات تغلبني كرشي بزاف، وليت نجوع شغل في اوقات ماشي تاع الماكلة. انا قبل ما نتزوج، قبل ما نكون enceinte، ما كنتش ناكل بزاف البنات، والله ما كنت ناكل بزاف، وما كنتش même pas نشرب قهوة هذيك تاع الصباح وتاع العشية، شغل ناكل في الفطور وفي العشاء، هذا واش عندي. شغل ما ناكلش entre les repas وما ناكلش بزاف، نشبع تمتم. mais دوكا وليت catastrophe، وليت نحب الحلو، وليت نحب ناكل قبل ما نرقد، تجيني واحد العفسة هكا تاني حابة ناكل عفسه حلوة قبل ما نرقد، ولا غير هذيك surtout هذيك العادة تاع الماكلة قبل الرقاد شغل حكمت فيا بزاف، وهذيك هي اللي تسمن الحلاوات والماكله تاع قبل الرقاد. المهم هاد الايامات راني سييت، عندي دوكا يومين راني نسيي ناكل صحي، نحيت الحلاوات، السكر، الشيكولات، المهم اي عفسه حلوة نحيتها. نحيت الغازوز وال jus، راني نخدم les jus في الدار كيما شفتوا هذاك مقبل، نخدمهم بلا سكر، والحلاوات نحيتهم كامل، نحيت الخبز كاع، راني ناكل pain complet هذاك. هذا ما كان même السكر عوضته بسكر تاع الفواكه، يعني même كي تجيني من داك، parce que انا ما باليش ولا تجيني واحد العفسة هكا تاع من داك نحب ناكل عفسه حلوة، وليت ناكل fruits في بلاصة هذيك ما نروح ناكل شيكولا ولا كش حاجة حلوة. المهم هنا البنات juste ال frigidaire تاعي كنت نقيته parce que كان خلاص شهر، يعني باش نكتب la liste واش خصني واش ما خصنيش، وكان مخرب لهنا هكذا باش نعرف واش ندير في la liste. وقلت لكم الفريجيدير تاعي ما نحبوش مدكس، دائما تشوفوه هكذاك شغل فارغ فيه ال nécessaire، ما نحبش هذوك البايط بزاف ومدكس مدكس، نحسو يدير لي الغمة، تما نسي نخملو ال maximum ونمسحو بايا كلين. وهنا للبنات حاشاكم اعزكم الله juste ال porte-chaussures كيف كيف كانت مغبره، قلت نحي لها الغبرة ونعاود نرتبها لك الصبابط parce que كانوا هكا برك محطوطين. لهنا ما تبان لكم الغبرة parce que ال meuble بيض، ال meuble الابيض ما يبانش فيه الغبرة، par contre les taches يبانو زعما هكا كي تكون وسخ tache ولا يبانو، mais الغبرة ما تبانش فيه. هذه الحاجة مليحة في ال meuble الابيض. وانا نمسحو بالايه كلين هذاك parce que بزاف هايل، نستعملو في كلش، شفتوني frigidaire، cuisinière، la plaque، كلش كلش نستعمل هذاك الايه كلين. même la chambre à coucher تاعي شفتوها بيضة نستعمل فيها الايه كلين هذاك، زعما les taches تاع ال fond de teint ولا تاع الماكياج راكم تعرفوا هذوك، ندير ايه كلين نخليه واحد دقيقة ونمسحو تخرج تشعل تشعل. شفتوها chambre تي بيضة دائما تشعل، يعني ما فيهاش كامل les taches ولا même خزانه، كلش كلش نستعملو. مع الاول كنت نستعمل هذاك تاع الزجاج، mais كي اكتشفت هذا الايه كلين c'est bon ولا معشوقي. وهنا شوفوا كيفاش كنت رتبت صبابط. لهنا راني دايرة مانيش دايرة كامل زعما صبابط ولا كيما هذوك les sandales والبلايغ هذوما، قلت زعما نحيهم parce que c'est bon وقتهم، mais ما عنديش وين نديرهم، alors راني مخليتهم بك هنا هكا. كنت درت فيها غير الصبابط اللي نلبسوهم toujours مع بلايغي. هذا ما كان. هنا كي ما يكونش عندي انايا شغل زعما ما يكونش عندي تسياق ولا كش ménage ولا نجوز هكا للتخاني اللي ما نديروهمش كل يوم، كيما فريجيدار ماشي كل يوم نمسحو. ال porte-chaussures كيف كيف كنت juste مسحتها parce que اليوم ما سياقت ما درت والو، كم شفتو درت غير la routine تاعي تاع كل يوم، شغل هكا الفراش، خملت الفراش، غسلت les sanitaires، وهادو ما شغل toujours نوريهم لكم بلا ما نبقى نعاود لكم toujours. ما نحبش دائما نعاود لكم في les vidéos نفس la routine، فهمتوا؟ وهنا كنت جزت الفطور، كنت درت دولمة بلا ما نشارككم الوصفات. كما قلت لكم انا الوصفات ما نحبش نشارك parce que كامل نعرفوا نطيبوا، واليوتيوب دوكا وكاين surtout زعما وصفات هكا تاع عفايس تقليديين ومبينين كيفاش يجوا، كيما الدولمه، شوربه، طاجين زيتون، شطيطحه، هادو العفايس كاع نعرفوا نديروهم ومعمر اليوتيوب بيهم. sinon كي تكون زعما كاش recette هكا جديدة ولا كاش idée جديدة ولا هذيك واش عليه، هذيك نقدروا نوروها normal عادي، هكا كامل انا نستفادوا من بعضنا. يكذب عليك دوكا même وحده تكون شيف هكا وتعرف طيب كاع واش كاين، من داك تدخل تدي des idées، كل واحد يدي من واحد، هذه هي. المهم هاي ليك الدولمه تاعي كيفاش جات، فطرنا بها، جات بزاف بنينه، même هذيك la sauce تاعها جات خويتره هكا وجات بنينه malgré لي كيديتها mais جات بنينه. وهنا وريت لكم البنات ال chantier هذاك اللي قدامي، قلت لكم باللي راهم يديروا الحس، مانيش نقدر ندير لكم les vidéos. شوفوا البنات كيفاش غطاو لنا كامل la vue، دوكا ولينا كي نطلعوا من الكوزينة هذا واش يقابلني، يعني ولاو يبنوا برك ما يحترموش كامل، normalement ماشي هكذا mais bon. و même وسخولي، شوفوا الثقة نخمم كيفاش نحيها parce que ثقيلة بزاف وكبيره، تسمى ما نقدر لهاش وحدي، mais bon نستنى يكملوا ونحيها على جهة ان شاء الله قبل رمضان. المهم البنات دوكا حبيت نخليكم تسمعوا واش نسمع كي نكون نخدم في شغلي. بصح شوية هكذا كنشوف بابا قاعد يدهده وجاي لعندي، انا فرحت بزاف، حضنته وبقيت غير نبكي، بكيت عليه وعلى ميمتي وعلى فراق دارنا. هو المهم راكو تعرفوا العروسة واش راح يصرى لها كي تتزوج. انا فارقت دارنا ورحت l'hôtel معاه تما، من بعد عشت اجمل ايام حياتي مع راجلي حبيب قلبي. بصح كي بديت نعاشر مليح دارهم وليت نشوف المشاكل والمعاناة اللي قاعدة تستنى فيا وانا لا خبر. عجوزتي وشيخي وثلاثة سلافات، يعني خواتات راجلي ومرت خو راجلي، نقول لها مرت سلفي باش تفهموني مليح، وعندي 5 سلافي يعني خواتات راجلي. في الايامات الاولى تاعي كما قلت لكم بزاف هايلين وعشت اجمل ايام. عندي سلفتي ولا لوستي متزوجة وزوج يقرا، وحده جامعية وحده هذا وين راح تجوز الباك، هما ما قلت لها والله غير انايا كي ماشي دارتي راني لاتيا ب chambre تي وبروحي، ومعليش دوك شوية ندوش ونجي نطيب لك الشوربة ونطيب الصوالح الاخرين. شافت وقالت ايه انا يخطوني بناتي ياكلوني كلاب حاشاكم. من بعد رحت انايا ل chambre تي ما حبيتش نرد لها، نتفاجئ ونلقى راجلي في la chambre متكسل، هو هذاك النهار كان جا بكري. من بعد خزر وقال لي ايه هما رايحين يشرو حوايج العيد وانت يا حبوك طيبي. خزرت وقلت له ما كان لا تكبر المشكل. حتى نتفاجئ جوزتي فتحت الباب وتماك شافت راجلي، تخلعت قالت سمحولي سمحولي وهربت تجري. خزر فيا وقال لي ايه هاني سمعت كلش واش صرا. قلت له يا اخي سمعت، انا اصلا ما كنتش قادرة كنت حابة غير نرقد، ما رانيش في حال يسمح لي اني نفسر ولا من الاعذار. هو خزر فيا وقال لي عدلي روحك، اصلا اليوم ما راكي رايحة لا طيبي لا ترقدي، صاحبي راهو عارضنا للعشاء للفطور قصدي. قلت له ما رانيش قادرة تعيش غير ما كان له. خزر فيا وقال لي قلت لك نوضي ما نقدروش نردوه، السيد راهو كلف روحو ومرتو وجد لنا بزاف حوايج ما نقدروش، هيا نوضي نوضي ديري اللي رحنا معاه للبحر. هذا الراجل كان دار لنا عرضه هايلة، فطرنا وتقهوينا. من بعد كي كنا موليين للدار قلت له تعيش ديني لدارنا ولا غير توحشت ماما بزاف. المهم رحنا ولقيناها وحدها حاصله لي من ال chantier وداوه دخل السبيطار. انا تخلعت خلاص، قلبي قعد يرعش، يبست في بلاصتي. قلت له واش كاين هذا غير الخير لاباس عليه؟ قال لي والله ما على بالي، دوك نروحو ونشوفو. المهم يما وباباه وانا كامل حب، وانا نقول لها يما وينو وينو، وهي تقول لي وجدي الدار وجدي دوك تروحي ونجيبوه، علاش ما جبتوش؟ وخوه تاني ولا يخبط فيها راسو على الحيط لانه كان يحبه ويموت عليه. انا مانيش مامنه باللي راجلي راح حبيب قلبي كارثية، لانه طحت في الارض وقعدت نتمرغ وتراب وكاع. المهم لقيت ماما جات كيف مهبوله وتقول لهم وينها بنتي، وقعدت تحضن فيا وبقيت انا غير نبكي. المهم عينيا حاطينه في مصلحة حفظ الجثث، قعدت نحاول فيهم ونبكي ونقول لهم نشوفوا مرة واحدة تعيشوا. ويما تصاحب راجلي تقول لي لا لا قادرة ما يرضاوش، يعني ماذا بهم لو كان نكون مرتاحة في هذيك الدار. واحد النهار جاو الضياف باش يطلوا على مرت سلفتي puisque زيدت ومات لها الصغير تاعها، وانا كرشي كانت الفمي في هذاك الوقت. قعدت نخدم فيهم ونضيفهم، والبنات كالعادة هي هامله يا الاخرى تخدم رجليا في هذاك النهار نتفخوا، وليت ما نقدرش نوقف عليهم حتى حاشاكم ولاو راح يتفلقوا. من بعد قالت لي الطبيبة امشي على قد ما تقدري باش زيادة تجيك. راجلي العزيز وينك تدافع عليا. المهم voyage وكي نجو باش نديرو العرس نتاعنا عندهم، رحت وطريق كاملة ودموعي على خدي ما حبوش يحبسوا. خليت ميمتي وحدها مريضه، خليت خاوتي هو رايحة الجحيم، على بالي حياتي معاه راح تكون مش مليحه. كنت حاسه بهاد الحاجه. هو كان déjà يخدم في الصحراء، شهر ونص غايب عليا و15 يوم يجي يقعدها معايا. المهم كان كي يروح يخدم انا نجي عند ماما، على خاطر كنت بداري وحدي ومانيش مع العائلة تاعهم. الصراحة كي يجي في هذوك الايامات كنا متفاهمين وما كاش مشاكل توعو، وحتى تاع صحابو وقاعدينا وحتى سمعتوا البنات، انا la journée تاعي نجوزها هكذا، نجوزها نسمع في الحكايات ولا في المسلسلات، راكم تعرفوا، parce que نهار كامل وحدي، الواحد يسمع هذوك الحكايات يدي عبر، يدي ولا غير يتعلم ما، parce que يشوف الناس كيفاش راهم عايشين، يشوف بالك يشوف مشاكل تاع الناس يولي يحمد في ربي، يقول الحمد لله يا ربي انا راني عايش في نعمه ومانيش حاس لها. خاطش من داك الواحد يبقى يشوف غير اللي فوقه، يشوف غير parce que surtout دوكا مع les réseaux sociaux كامل تشوفوا الناس كيفاش عايشين، تولوا تقولوا باللي الناس كاع عايشين في نعمه وحنا رانا انا كشغل ماناش عايشين bien كامل. هي في الحقيقة ولا غير كل ما كاش انسان هكا راهو مهني من كاع الجوايه، كل واحد عنده هكا côté ما راهوش مهني فيه. بصح دوكا انا نشوفو كل واحد يوري غير العفايس الملاح اللي راهو عايشهم هكذا، فهمتوني؟ تسمى toujours هكا شوفوا لي تحتكم باش الواحد واحد يحمد ربي على النعمة اللي راهو عايش فيها وماهوش حاس بها. بالك نتوما des problèmes هكا صغار راكم تحسوهم كبار وراكم معطين لهم اهمية كبيره، وهما بالك كي تسمعوا حكايات واحد اخرين تاع الناس تولوا تقولوا الحمد لله يا ربي رانا في نعمه. هذه هي، انا قلت لكم نجوز la journée تاعي هكا نسمع حكاية تاع لبنى هذيك للقصص ولا تاع كاين بزاف بزاف اللي نتبعهم انا، كيما هذه اللي كنتو تسمعوا فيها دوكا تاني كنحبها. هذه دير حكايات شغل تاع هكا المجتمع الجزائري برك، ما فيهمش بزاف دراما. المهم هنا كنت juste باش ندير العشاء معاكم، كنت درت des escalopes ب la sauce blanche ب la crème fraîche، وكنت درت les frites معاهم و salade César. كنتو شفتو كلش بعينيكم قدامكم. هنا في نفس المقله هذه اللي قليت فيها الدجاج كنت درت فيها البصل مع الزيتون، قليتهم كيف كيف، وزدت لهم هذيك la marinade اللي مارينيت فيها الدجاج تاعي، كنت زدتها لهم هكا باش تطلق المنة فيهم، ومرقتهم بالماء سخون. وكي مرقتهم ما مرقتهمش شرورو، مرقتهم يعني شوية هكا قسمه يتكتكو شويه، ومن بعد في la fin درت لهم la crème fraîche وخليتهم واحد 3 minutes هكاك وطفيت لهم. وهاد la sauce كنت شربت يعني سقيت بها هذاك الدجاج تاعي وقليت معاهم les frites. هذا ما كان واش كنت درت العشاء. قلت لكم البنات انا في نهاري tellement عندي ال vide ونكون قاعدة وحدي، وراكم تعرفوا شغل الزوج ما يكونش، انا الزوج يجي يفطر وشغل في العشاء، هذا ما كان شغل ماشي نهار كامل معايا، تسمى نجوزو هكذا بمسلسلات ولا بزاف حاجات. عييت من الهضرة. وهنا كيما تعرفوني انا كي نكون نطيب نغسل الماعن ونقي en même temps هكذا باش كي نكمل الطياب ما نتشوكاش في الجبل تاع الماعن، ولا زعما مور كي نتعشاو، parce que généralement كي نتعشاو نفشلو، ما باش الا غير انا ولا انا كي نتعشى نفشل، تحكمني الفشله. تسمى imaginez هذيك الفشله تحكمني ونلقى جبل تاع الماعن يستنى فيا، شحال واعرة. انا لا لا، انا نغسل كلش في العشاء، شتو في مور العشاء يبقى لي غير طبسي هذاك اللي نتعشاو فيه، طباسه غير اللي نتعشاو فيهم، هذا ما كان نغسلهم. ونسي دائما نغسل الماعن تاع العشاء في الليل، يعني ما نخليهمش للصباح باش كي نوض الصباح تاني ما نشوكاش، ماشي ندخل للكوزينه يحكمني ال choc مع صباح ربي. المهم لهنا كنت وجدت معكم طاولتنا المتواضعه، عشاء متواضع. هذا ما كان. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله يكونوا عجبكم الاطباق اللي وجدتهم اليوم، وان شاء الله تكون جاتكم خفيفة ظريفة. ما تنساوش البنات ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner، تكومونتيو les commentaires الشباب هكا يطلع ال moral، وتاكتيفيو هذيك la cloche قلت لكم باش يلحقوكم les vidéos تاوعي. وهنا بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، bye بسلامه.